ساري مع الليل مدري وين، بس الأكيد ودي على امشي لعل المشي يمحى النكد. الله. ودي على اجلس لحالي واتقهوى بعيد وراجع اللي قبل مريت واللي بعد. مرات الانسان بعض احيان وده وحيد، يسرح مع الذكريات وضيقته لا قعد، يسج له كم ساعة ويتظاهر سعيد ما حد يعرفه ولا وده يفضفض لحد. والله لو ان القلوب المتعبة من حديد، إن كان هالذهن وسط أحبابنا ما شرد. لو تفتح القلب تلقى فيه عقل رشيد، الحظ خانه وهو بالفكر ياسع بلد. يا كثر ما احنا نجاهد وسط طرف عنيد، ولو كان ما حد يساندنا فحنا السند. نصارع البحر لقدمنا وموجه شديد، لين البحر شاف ما جينا كمالة عدد. فينا طموحات ما تطري بفكر البليد، تعانق الغيم لو يتعب وراها الجسد. يا ليت الأحلام تصدمنا بفجر جديد، يشق نوره ظلام الليل لا من ورد. وليت التياسير تهطل مثل وبل مديد، ونسمع بحس البشارة مثل حس الرعد. البال يرتاح والأفراح منها تزيد، حتى الشرايين نشعرها كأنها جدد. ظروف الأيام ما جتنا على ما نريد، والحمد لله ترانا بخير للي نشد.